لا والله بالحبايب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ وياكم هبة جمعة. هاي قناتي اسمها هبة جمعة. اليوم راح نشوف تحدي الكنتاكي مثل ما قلت البارحة. اوكي، هاي قناتي، شفتوها؟ اوكي داونلود. لا شو اشوف امير بروز. لا يلا لحظة، يلا شنو الدخل؟ يلا هنا عندنا لفة السكر. نبلش بالبداية بالكوكا كولا. طعم أصيل. نبلش بالطوبة مال الدجاج. طبعا اللي ما يحب ثاني الأصوات يقدر يكتب صوت المقطع ويستمتع بالفيديو، واللي يحب ثاني سوالف يقدر يخلي سماعات ويستمتع ويانا. أكيد تنسون نقول سالار وين سالار ذبحوا عليه هسه يريد ياكل اللفة السكر. الطعم رهيب، ويا البيبسي ويا الكوكا كولا. يلا انا رجعت اروح نوجه استاهل. شوية ناكل بنكر. طبعا ما يعرف انه هذا يوتيوبر عراقي. نجرب السلطة. اوكي طعم رهيب. نجرب الدوريتوس. طعم كلش طيب. هسه نجرب الثوماية ويا الكنتاكي. تفضلوا حبايبي، تفضلوا. صدق ما قدمت لكم، أنا آسف. الطعم خرافي ويا ثومية. نصيح سالاد لو لا؟
مكانكم خالي. خلي شوي نجرب الدوريتوس مرة الأخ. طعم رهيب. والفنجر، خلي نجرب الفنجر ويا الثومية. بعدها نجرب الكنتاكي. طيب طعم خرافي، طعم أصيل. يلا سالار تعال يمي وشاركني. طبعا ما سوينا اثنيناتنا، يعني أصوات تصير مزعجة إذا اثنين، واحد أحلى يطلع. هسه شوف نرحب بسالار. أكل اللفة مالتك. شكرا. هاي القوطية، هاي القوطية مع سالار. على كيفك. خلنا نرجع نكمل الكنتاكي. مثل ما تشوفون طعم أسطوري. نفتح ثومية له. طعم رهيب. طبعا لفة الزنجر سبايسي. هذا سبايسي أحسه. بدأت تصعد الحرارة. نجي هالقطعة. خل أخلص الكنتاكي قبل لا يبرد. أدري بيكم اشتهيتوا وجعتوا، والأصوات رهيبة. ومثل ما شفتوا حبايبي ما قدرت أكمل لأن جعت جدا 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 جدا. أوكي يا شباب، أتمنى وصلنا لنهاية الحلقة. أتمنى عجبتكم. لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس
على مود يوصلكم كل جديد إن شاء الله. مع السلامة.